جربت اسوي برجر بالبيت واطلب برجر من مطعمي المفضل واقارنهم واشوف منو اصرف لي ومنو يفوز. نبلش باول نوع برجر البيت، اشتريت مكوناته كلهن، تعالوا نحسبهن. صمون، لحم مفروم، جبن، والصلصه، وهاي من عدد الطماطم والخس والمفروض فنجر. هذا السعر اللي كلفني. يلا نبلش. تحتاج طاوه مفتوحه مثل هذه نشوي بيها البرجر ونبخها بخه بسيطه زين. قبل لا نبلش نشغل النار تعالوا نوصل البرجر من برا نختصر بيها الوقت ونشوف منو يجهز اسرع. وحتى اشوف منيو كل مطعم واسعاره نزلت تطبيق توترز، لقيت به هوايه خصومات توصل لل 30% على اغلب مطاعم دياله. توترز وصل لدياله. طلبت من مطعمي المفضل وسعر الطلب كان 7.5، بعد الخصم صار 5000 وربع، وهذا كود الخصم قدامكم تقدرون تستخدمونه ويسوي لكم توصيل مجاني. وصيت الطلب من تطبيق توترز. تعالوا نكمل البرجر مالتنا ونشوف منو يجهز اسرع. شويت اللحم على الوجهين وبس ملحته وفلفلته، وتقريبا كل وحده اخذت وقت 7 دقائق. وبعد ما شبه كملت تقريبا دا افتح بالصمون ووصل الطلب مالتي لان المطعم كان قريب. حمصت الصمونه على الوجهين وتعالوا نرتب اللفه مالتنا. وبس هيك جهز عندي برجر البيت. هسه اللحظه المنتظره نقارنه ببرجر المطعم. انا هذا المطعم احبه فالبرجر كان مالته رهيب، اما البرجر اللي بالبيت اكيد اطيب لان بيها نكهاتي وانظف. اما من ناحيه الوقت والجهد والتكلفه توترز فاز، يوفر لك ودائما قريب.